ازيكم يا شباب، معكم حلقة جديدة مع جو جيمنج وياسين أحمد 49 وياسين أحمد 49. ونعمل لايك واشتراك 1000 لايك. أيوة يا شباب جامدين. قبل أي حاجة متنسوش اللايك الجامد بتاعكم، اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس. والله بينا يا شباب جامدين. نبدأ الفيديو. ايه ده، انت ما تموتش ليه؟ أنا إيه؟ خد دي. وي طب انا انزل لك بقى عشان اموتك. أنا بطير انا انزل لك عشان اموتك تحت. حبيبي، أنا بطير. استنى بقى، واروح فين؟ وي خد دي. أنا فوق. انا هضربه وهو فوق. وي انت ايه اللي موداك هنا؟ يخرب يا لهوي يا لهوي، انت هتقع. انت تعالى بقى، تعالى. انت خايف؟ ما أنا معايا مسدس. تعالى بقى دي. خد الضربة دي، اضربني بقى. تدوس عليا عشان تنشي. يلو انت هتموت. أنا معايا 5 مسدسات. وانا برضو. ايه ده؟ انت ما تموتش؟ ما يموتش ليه ثاني ده؟ ضربة واحدة. ضربة واحدة. طب يلا اهو. مجتش ازاي؟ هي جت. يلا يا شباب دي، يلا بينا عشان هنموت الناس التانية. يلا بينا. انا شفت ولد، تعالى نموته. خد دي. بقولك ايه، بص احنا هنبقى فريق، مش هنموت بعض، ماشي؟ هنموت الناس بس اللي عايزة تموتنا. يلا بينا. شفت واحد. انت فين اصلا؟ بقولك انا هطير. ايه ده؟ انا اصلا مش طاير. انا بطير. ايه ده؟ انا مش بطير. اصلا مش هطير. خدي بموت واحد. طب استنى عشان انا جاي اصلا. في حد هنا؟ في اضرب في ده. اضرب خد دي. استنى، ايه ده هيوديني فين ده؟ الضغط بتاع السكسين. في حد هنا؟ في يا عم، انا شايف واحد. ده فين؟ انا مت. في حد موتك؟ او في حد منس هنا؟ موتهم بالراحة خالص. يا لهوي يا شباب، يا لهوي. هم راحوا فين؟ يا شباب يا جامدين. انا مت. ياسين احمد 49. انا نزلت. تعال انزل. يا لهوي، هيلسي بيروح. طب تعالى كده، خد دي بقى. انا خد العلقة دي. يلا. انت بتموتني انا؟ لا، بموت الواد ده. دي بنت. دي بنت. يلا خد. ايه ده؟ انا شايفكم. خدي بقى. ايه ده؟ انت صدقني لسالك نقطة وهتموت. اصبر الاول. ايوه ماتت. خد دي. يلا، الواد ده عايز يضربني. انا اصلا كل بطل. خد. يا لهوي انا مت. انا ما متش. انا كلها عندي. انا موتت البنت. انت طلع السكسكة. انا عايز اموت الواد ده. انا اللي لابس لا بلاك. مش انت يا ابني، انا موتته. اللي كان بيضربك. ايوه. لا واحد تاني يفتح كده. في حد هنا؟ في حد مستخبي هنا؟ يا ناس ياهو. سيدنا احمد 49. انت مت. لا. انا شايفك. يا لهوي اللي وقع عليا ده. انت فين؟ تعال اضرب هنا يا ناس ياهو. بص، انا لقيت ناس هنا. انا لقيت يا شباب جامدين. انا لقيت ناس هنا. طب ثانيه واحده، انا هموت. انا في ناس لقيتها هنا. يا ناس ياهو. انا في الصحراء. بس انا هموتهم. انا في الصحراء. حاجه تانية بقى. انا في الصحراء. الواد ده اللي موتني. ايوه، فرتكه. ده بيجري ورايا. خد دي بقى. عشان خد علقه مني عشان انت موتني. خد ده قرب يموت.
خد دي بقى، خد دي بقى. كنت محتاج علقة، مش كده؟ كنت محتاج علقة هو كبيرة. مات لا ما ماتش، استنى بقى. يا عم، ده شكله لعيب. لعيب على نفسه، استنى. طب تصدق بقى، طب انا هنط. فما جيش عليه ليه؟ يا لهوي يا لهوي، خد. ايه ده قرب يموت. ايوه هموته. انت اصلا كل بطارياتك عندك. ايوه يا لهوي، خد. يا لهوي ده ضعيف قوي. ده بيموت. يلا استنى يا لهوي. اخر ضربة وهيموت. كان اخر ضرب والله العظيم. طب انا هاخد حقي بقى يا شباب جامدين. محدش يقول لي جو جيمنج ما بياخدش حقه. يا بقى واروح فين؟ تعالى لي اللي بتموت جو جيمنج، لو شاطر تجيلي. ايه ده، في بنت هنا؟ انت استني. خدي دي اللي ماتت. خدي دي اللي ماتت. ده اللي انت خدي. ها. انا رحت في الصحراء. ماشي، انا هجيب مسدس بقى. صدقوني لا هموت كل البنات دي. صدقوني لا هموتهم نصين كمان. في حد هنا؟ هموتكم. انا في ناس هنا بس مستخبية. ايه ده؟ مين اللي موتني؟ ولد كان لابس نظارة لازم امسك لون اسود. لازم امسك المسدس ده. نظارة لونها اسود نظارة لونها اسود. ماشي، اصبر بقى عشان ايوه هو ده اللي موتني. ايوه ده. ايوه خد، موته. لا مش كان ده. لا والله العظيم هو كان لابس نظارة. ايوه ما هو ده كمان موتني معاه. بس اصبر بقى، هو لسه كان الواد ده كان لسه موتني حالا. يلا استنى بقى. انا مش لازم اجيب الواد ده، بس انا اخدت حال من الواد التاني. هو انا شفت بنت ولا ايه؟ استنى بقى. وانا شفت بنت ولا ايه؟ انت فين اصلا؟ كنت حاسس بشعر لونه ريد. انا حاسس ان احنا مش بنلاقي بعض ليه؟ طيب انا حسيت بحد هنا. يا لهوي، خد موت الواد ده اللي هو كان عايز انا ما موتش ولا واحد. تعالي بقى. والبطارية كلها لسه عندي. في حد نازل هموته. يلو فيها فرتكة على الطبلة بس. انا شفت واحد. ايوه الواد النضارة. انا شفت بنت. والواد النضارة اهو. انا شفت بنت. الواد النضارة اهو اللي موتني. انا هروح للبنت. عشان انا شفت بنت. ولا خدي. الواد اللي ابو نضارة اهو. خدي دي. ولا مش ده. انا موت اللي ابو نضارة. موت اللي ضربني بالنضارة. انا موت واحدة. ايه ده؟ لا استنى. انا شفتك. خد خدي. موتوا معايا. خدي. يا لو انا بموت. خدي دي. خد خدي دي يا بنت. خد بقى عشان انا هموتك، مش هسيبك خالص. ايوه ده انا موت. مش هسيبك يا بنت. مات بص عامل ازاي. تعالي بقى انت كمان. خدي دي من ياسين احمد 49 وجو جيمنج. موتها. خد. انت عايزي مننا؟ نفسي اعرف انت عايزي مننا. انا هطير ماشي. يا لو ابو نضاره ازيك يا ابو نضاره؟ عامل ايه؟ هموتك صدقني. لا مش هو اللي موتني، البنت اللي ايوه ماتت. هو اللي موتك. ايوه بس انا موتته مره. طيب انا ما هو راح فين اصلا؟ تعالى يا ابو نضاره كده. خد يا الطلقه بتاعتنا جامده. خد يا ابو نضاره. خد انت موتته مرتين. بص يا لهوي. يلا انا لازم امشي بقى من هنا. ايوه هو فين؟ موتته احنا بنموت. البطاريات بتاعتي بتخلص وانا البطاريه بتاعتي عاليه. يا لو ايه ده؟ في حد مات. ايه ده؟ في حد بيموت هنا. يا لو البنت اللي انا موتها. انا شفت واحد كان شفت واحد. طيب شفت واحد كان قاعد بيجري. موته. انت هتشوف مني الوش. انا مت. ماشي. طب بص انا بقى انت بقالك كتير ما متش، معرفش ليه. ايه ده؟ انت عايزه تموتيني؟ عايزه تموتيني؟ ايه دي بس؟ قولي لي بس عايزه تموتيني. قولي لي بس. خدي الضربه دي بقى. تستاهلي صدقيني تستاهلي. يلا بننزل بالمسدس. انت بتضربني انا يا عم. انا ما ضربتكش. انت كنت بتطير. لا.
خد يا ابو نضاره انت. انا هسميه ابو نضاره عشان مش عارف اسمه اصلا. لا اسمه بينك، م- قصدي اسمه جيشنج، اسمه كيشنج. يا لهوي، موتني والله العظيم ما هسيبه. انزل هو كده. الفيديو وقف. يلا يا شباب من دي. يلا ايه ده؟ يلا خدي عشان نموت. ده. خدي من هنا يا ناس يا هو. يا لهوي ايه ده؟ حد بيضربني. يا لهوي ابو نضاره قاعد بيضربني. يا لهوي. في واد اسمه اكس موتني. في واد اسمه عنده اكس كتير بيموتني. تعالى بقى كده، صدقني ما هسيبه. ده ايوه اسمه ابو نضاره. ازيك يا ابو نضاره؟ خد يا ابو نضاره. هو اللي موتك. موت ابو ده نضاره. لسه موتك حاجه. مثالي ضربه واحده وهموت. ماشي، انا موت ابو نضاره. فرتكه. سين احمد 49 انت فين؟ انا اللي راجع لورا. طب بص بقى، انا هموت بقى. ايه ده؟ يا لهوي ابو نضاره. على فكره انت كنت بتموتني مره. انا موتك. انا مش بموتك دلوقتي يا عشان احنا عملنا دلوقتي فريق. توم يا ماشي اهو. حد هنا؟ انتوا خايفين. خوافين والله. اقسم بالله ده انا ضربت الشجره. اوف انا لقيت واحد كان قاعد يضربني. يا لهوي ابو نضاره. كان قاعد يضربني من شويه. ابو نضاره. قاعد بيضربني. ابو نضاره. خد يا ابو نضاره. يا لهوي، هو لحق يموتني. ما انت عشان استنى بقى عشان انا مش هسيبه خالص. ماشي. فرتكه. خد دي بقى انت الناس دي مش قادره عليك. طب انا هقدر عليك بقى. ايه وملحقش. هو بيشيل اكس كده بسرعه ازاي؟ طب انا انزل لك بقى تاني. راح فين؟ تعالى انت كده بقى الاول. انا لا ده. يلا بقى. استنى يا ابو نضاره ما تموتنيش. انا شايف خناقه هناك. احنا اللي بنعمل خناقه. انا شفت ابو نضاره. يا لهوي ابو نضاره برضو. ابو نضاره اهو. خد يا ابو. تعالى لابو نضاره موته معايا. ايه ده؟ انا شايف 3. ايوه انا شايفك. ايه ده؟ انت بتموت. احنا موتنا بعض احنا الاتنين. خدي امشي يا ابو أنا شفت نضاره. ده واحد. تصدق انك رزل يا ابو نضاره. شفت واحد عندك. انا هنزل بالباراشوت دي. تعالالي. ده انت خايف مني. ده انا هوريك. خدي. يلا انا نازل بالباراشوت الجامده. خدي. بس انا بقى يا ابو نضاره عشان انا مش فاضيلك دلوقتي يا ابو نضاره. خد دي بقى. انا موت. ايوه انا موتت واحد. انا شفتك. ايوه ازيك يا ياسين احمد 49. خلينا جنب انا بعض. شفت واحد. تعالى نموته. يلا. تعالالي. ده انا اقسم بالله ما هسيبك. استنى هو ما بيموتش ليه؟ خد دي. لا صدقني لا هموتك. وانتي تمام. ازيك يا حبيبتي؟ عايزاني اتجوزك؟ يا عم الله يسلمك. انا مت. الله يرحمني. ده انا هنزل لك يا بنتي. خدي. والله لا. موتي. انا مش معايا مسدس. يا لهوي دي زنقتني. خدي يا فرتكه على الطبل. بص بقى يا ابو نضاره ده رزل قوي. ايه ده؟ انت عايز تموتني؟ ايه ده؟ مين اللي موتني فيكو؟ حد موتني. طيب ماشي يا شباب جامدين. اكتبوا لي تحت في الكومنتات مين اللي موتني قبلها. قولوا في الكومنتات مين اللي كان. انت ايه ده؟ انت مت ليه؟ انت موتني يا عم. يا عم والله ما انت موتك. اللي موتني. خلاص يا عم. شفتك ورايا وموت. طب يا لهوي. خدي يا سين احمد 49. تعالى ساعدني. انت فين اصلا؟ يا لو انا تحتك. يا لهوي البنت. ايه ده؟ دي زنقتني في الشجره. انا موبايلي بيعلق. خلاص يلا يا ياسين احمد 49. ماشي دلوقتي حالا. هطير. لا موتي. وانت بقى انت ايه بقى؟ انت لسه جديد معانا ولا ايه؟ استنى اما نموت الواد ده. ده انا اللي بطير.
ده ما هو في واحد بيطير معاك. عايز اموته يا لهوي انا موت. مين اللي ده ابو موت؟ نضاره. يا ابو نضاره يا رزل، يا ابو نضاره ماشي يلا يلا يا ابو نضاره، يلا يا سين احمد 49. مش عارف اجيب المسدس. يلا يا سين احمد 49، يلا يا سين احمد 49، يلا عشان يلا يا سين احمد 49 نموتهم. يعني موت ابو نضاره عشان موتني تاني. انا شفتك انت لسه داخل. ايوه يا ابو نضاره. ايه ده؟ في بنت دخلت معانا جديده وكمان موتتني يا حلاوه. ده انت مش هتسيبي مني. تعالي كده. طب تعالى انا هموت ده الواد ابو ده. نضاره ولا ده مين؟ ده مش ابو نضاره. اصبر. مين اللي كان بيضرب؟ هموت الواد ده. مش استنى يا عم. عايز يموت لي. انا مش هموت الواد ده. انا هموت الناس. في بنت جديده قاعده تبني هنا. استني يا بنت انتي. فرتكه على الطبلة وصل. خدي دي كده وموتها. احسن. حاسب يا حبيبي انا مش عايزه اموتك اصلا. انت قاعد تتنطط لي. ده ايه القرف ده؟ ومين اللي بيتنطط؟ انت فين اصلا؟ في واحد. ايه ده؟ البنت جت تاني. انتوا قاعدين. ايه ده يا لهوي؟ عملت ايه فيا؟ موتها الحمد لله. انت فين يا ياسين احمد 49؟ انت اهو. وي وترلا. تطط لي بقى. انا اه انت فين اصلا؟ انا شاكك في حد هناك. انت فين؟ انا هنا. انت فين؟ انا مش شايفك. انت شايفني؟ انا شايفك انت اهو. انا اهو وراك. انا اهو. اهو. ايوه انا اهو. بس خلي بالك عشان انا حاسه. انا شاكك اللي في حد موجود هنا. تعالى كده. انت هيلسك خلاص. بص هيلسك خلاص اهو. هيروح. يلا سلام. تعالى ورايا. انت فين جلسك؟ انت خلاص قربت تموت. يلا انت فين؟ ايه ده؟ في حد باني حاجات كتيره. انت فين؟ انا اهو. انا جوه. انا اهو. انا بص في ناس باني حاجات كتيره قوي هنا. انت بتموت. تموت. انا ما متش. انت اه. موتني. انا كنت بموت. اسف انا كنت بموت بس الواد ده. ايوه تعالى بص. تعالى موت الواد ده عشان انت انا. فين؟ انت شايفني فوق؟ تعالى موت الواد ده عشان بدل ما موتك كنت عايزه اموته. فهو بقى خلاني اموتك بالغلط. فتعالى انت بقى موته. انت فين؟ انا عند ايه ده بيقفل عليا يخرب بيته. بس ده بقى انا هكسر لك بتاع دي. انت خد دي برضه هكسرها لك. تكسر له ايه؟ عادي ايه هتقعد تبني لي بقى وعامل نفسك شاطر. طب اهو. انت فين اصلا؟ يا ده عادي منه. وراح فين؟ ده هرب اهو. يا لهوي. انت شفتني؟ طب تعالى بقى كده. ايه ده؟ تدوخني يخرب بيته. خد دي. موته اخيرا. انت فين؟ انا موتت الواد ده. طب انت فين؟ تعالى عند الجناين هتلاقيني. بقول لك ايه؟ في حد لسه. استنى يا شباب. ايوه كده اهو. ياسين احمد 49 اهو. اخر واحد. تعال يلا بينا. تعالى. we are friends. يلا بينا. تعال. ايه ده؟ ازيك يا بنوته؟ عامله ايه؟ البنوته دي مزنوقه ولا ايه؟ افتح فين؟ ده. استنى لما اموت انا عشان ما اموتش ولا هي اصلا ماتت. ليه موتها يا عم؟ هي اصلا موتت نفسها. ازاي؟ ما اعرفش. يا لهوي. لازم نطلع كده وندور على ناس عشان نموتهم. ايه انا شاكك في حد هنا. انا شاكك اللي في حد. طب بصوا يا شباب. انا هقعد اموت في حد واحد طاير. ده الولد اللي انا كنت موته. طب استنى بقى انا هموت البت دي. استنى هموتها يا عم. ايه ده؟ انا موتها. يلا دي كانت دي بص كانت بتمشي. لقيتها انا لقيت ولد تاني. انا لقيت ولد. تعالى موته اهو. الواد ده هو فين اصلا؟ اهو. ده عايز يموتني. استنى بقى. ده معاه قنبله. ده رماها. يا لهوي. ده رمى عليكم قنبله.
اي الله يرحمني بقى. طب تعالى بقى، انا صدقني ما هسيب الواد ده. يلا يا سين احمد 49 انزل معايا. ده انت اصلا، ده مش انت ما بتموتش. ما انا ما شفتش اصلا حد. عشان يا لهوي، مين اللي بيموت؟ يخرب ايه ده ده انت. لا ده في واحد شبهك. ده في واحد على شبهك وشه شبهك وموتني. ايه ده؟ ايه ده؟ ابو نضاره اهو. ولا ده مش ابو نضاره؟ انت بقى اللي موتني. ده هو اللي موتك. ده اللي موتني، ده اللي موتني. انت بقى عامل لي شكل ياسين وتنكر لي بشكل ياسين. يا لهوي! موتني. طب تعالى بقى، صدقني والله ما هسيبه. تعالى، ده انا معايا طلق بالهبل. تعالى بقى عشان انا هاخد حقي. عشان الشباب جامدين يقولوا لي ان انا باخد حقي اصلا. خدي. طب استنوا بقى يا شباب جامدين، عشان انا مش هسيبه اصلا. انا مش هسيبه. تعالوا بقى كده. مش انتوا يا ايه شباب. ده، انا شفت واحد كان عايز بيضربني. خد دي بقى، اهو بس كده. ويا شباب جامدين، وبكون الفيديو كده خلص. ما تنسوش اللايك الجامد. استنى يا شباب جامدين. ويا شباب جامدين، وبكون الفيديو كده خلص. ما تنسوش اللايك الجامد بتاعكم، تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس. يلا يا شباب جامدين، سلام. والسلام يا ياسين احمد. سلام. ما تنسوش تعملوا لايك جيمنج. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك. سلام. ولو عجبتكم الفيديو النهارده غرقوا اللايك. سلام.